لنتعلم اليوم أيها الأصدقاء إذا كان ظل الكنترول أو ظل الشيفت أو ظل الآلت تم نقله من قبل المستخدم، أي أننا نحن الآن سوف نعرف إذا كان الزر مضغوط أو لا. لنفترض أن هنا الرسالة تعرض أن الشيفت فولس غير مضغوط والكنترول، والآن أنا سوف أضغط على الكنترول وثم أضغط سي، فإذا الكنترول أعطى ترو، والآن سوف أضغط على الآلت بالكيبورد لوحة التحكم ثم أعطى الآلت ترو، ثم سوف أضغط على الشيفت أعطى الشيفت ترو، والآن سوف أضغط على كنترول والآلت والشيفت مع بعضهما وسوف يعطي ترو للفلاج. إنها من التحكمات المهمة جدا والجميلة جدا. يجب أن نسجل هذه الأسطر الخاصة ببرمجة ال API للويندوز للتحكم فيها، ثم عبارة عن أسطر خصائص خاصة بالبرمجة. وهنا سوف تتحسس إذا كان الكيبورد له هذا الشيفت وهذه الخاصية أصغر من 000 فإذا يجب أن تظهر هذه الرسالة، أو يجب أن تظهر ترو، أو إذا لم تكن يجب أن تظهر فولس. فإذا هذه الإف الأولى موجودة كلها في نفس السطر، والإف الثانية موجودة كلها في نفس السطر. في النهاية يظهر لنا الرسالة التي رأيناها التي تحتوي على مجموع 3 أسطر. هذه ال3 أسطر موجودة هنا، وهي التي تقول أنك ضغطت على هذا الأمر أو هذا الزر مضغوط عليه أو لا. برمجية مهمة جدا. أرجو أن تكونوا قد استفدتم من هذه الأسطر وتبرمجوها ضمن برنامجكم العام الذي يعطيه قوة واحتمال أن يكون مميز عن باقي البرامج. نلتقي غدا إن شاء الله في برمجية جديدة بإذن الله.